الله يشافيك بالشفاء العاجل ان شاء الله يا ربي، سمعنا خبر الخير عليك. هذيك الدنيا وما فيها. يا اغلى متابعين ديالي، كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وما ينقصكم خير ان شاء الله يا ربي. شكرا لكم يا اغلى متابعين على الدعوات ديالكم وعلى التعاليق الغزالة اللي كترد فينا الروح، الله يخطيكم وشكرا بزاف لكم. واليوم صراحة الله عندي كبير كبير بزاف لاختي خديجة العزيزة الغالية جالسة حدايا منورة غزاله، واختي نعيمه مرحبا بها، اختي فاطمة وبنتها ديال اختي نعيمه ديال شغلنا اليوم الكاميرا سعداتي كاميرا. ايوا لا خطي الحباب، الله يخلينا دائما مجموعين ويبعد علينا ربي الحبيب شر الخلق. هذيك هي الدنيا وما فيها والله العظيم. ولا لا نور حتى هي هاد الحرارة سخفتنا يا والله الا ساتت معنا. تبارك الله. وتحية. اليوم نهار والله اليوم نهار سخون. اي والله. الحمد الحرارة لله الحمد يا لله رب. عليها اللي كتجي في وقتها، الحمد لله عليها يا ربي. وتحية للمتابعين ديالنا العزيز اللي كنتمناو ان شاء الله يكونوا فرحانين وما ناقصهم حتى شي خير. وفي حلقات اكرام دارنا بالحباب عمرات، لا يخطيهم علينا والله الا نورونا الدار ديالنا. والحمد لله على السلامة ديال اختي خديجه، الحمد لله بقات كتعافى وكتشافى بشوية بشوية. نور علينا شوية شوية. النور بقى كيبرا كيبدا شادوش اختي فاطمة. ايوا الحمد لله عليها يا ربي، الله يخلي الصحة والعافية والله يشافي الجميع، وان شاء الله ربي يسمعنا على غير اخبار الخير ان شاء الله يا ربي يا حبيبي. اي والله. ريتا شوفي الحبيبة ديالي شكون. تحياتي السلام عليكم المتابعين ديالنا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير مزيانين؟ تحياتي لكم ان شاء الله باذن الله. كما شفتوا حنا عاوتاني غنودعوا اختي اكرام، غنمشيو ان شاء الله. والله العظيم مسخينة الصراحة الله. الجمعية. بغيت اختي فاطمة تزيد معنا اليوم، قالت لك non وصلوني دابا انا المحطة عندي دابا ظروف دابا دابا. اللي ما كتسمحليش نزيد نجلس، ما ايوا كرهتش. اختي شوف ملي كيكون ونقول الانسان راسو لكم عامر نقول لكم ملي كيتهنى. المتابعين، البارح نعس واحد النعاس ديال السيمانة نعستو البارح عند اختي اكرام، عرفتي تصوروا بالصحة. من فحال دوك من 7 العشية ما تبغي نعسه حتى حاجة، مرحبا بك. 12 الليل من 7 العشية. بارك لك. كندير فيهم ها كيقول لي والحق المتبع اليوم دوزت النهار ها هادو والله ما ضروني وقلا ما قلت النعاس. النعاس و stress. هادو المتبعين اللي ارتاحت البارح نعس. والعقل اليوم خدام. جاني لا نعاس، واخا قيلنا في الطبيب وقيلنا مشينا عاد السلام مشينا جينا وتحركنا وهذا، والله ما جاني داك العيال اللي كان فيه قيل ارتاحيت فرغت البارح نعس بالحق واحد النعسات ليكم حتى انا وقيلا شنو ساعة عشينا الوحدة ولا الجوج. حتى شي وحده. عاد ديالنا والليل ديالنا. عاد فقت انا ديك الساعات وتعشيت ورجعت نعس. فاش كنتو انت وخديجة كتهضروا فاش صلاتو كنت كتهضروا انت وخديجة كندير فيكم ها. نوض صليت الفجر وفطنت بيا خديجة. مقلوبة مقلوبة. ما بغيتش نفيقك، شفتك ناعسه. ويكون فيك يكون فيها الاجر نعست والله تصبح الحال. الا انا شفتك ناعسه واحد النعاس وتخليها. صليت انا تصبح الحال. عرفتي خدينا الحبس عندك. تحية تحية الشيخ ديالنا، تحية تحية الام ديالنا وهضر. تحية الأم ديالنا. تحية. عندك دينا الحبس كي عندك. درتي لبنى لاباس عليك؟ مزيانه بخير. المستبعين ديال مسخرة اختي اكرام، مسخرة خالتي فاطمة، بالعرايسات بالحباب كاملين، بالمستبعين ديالنا اللي كيشوفونا هنا وهنا، تبقاو تشوفوني عاوتاني بوحديتي وسخيت بكم المستبعين ديالنا اكرام ان شاء الله مواعيد غنتلقاو. الله يكثر خيركم. وجيب سامية النوبة ديالها مسكينه خرجوها حتى هي، مرحبا والله ما بها. خلاوني دابا قالوا لك البنات خلي صافا وصافا ما تحية خالتو نادية. الله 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 الله، ما خصنيش صافا نخليها سميعه يبقى فيها الحال، وما خصنيش عاوتاني نخليها باقا تندوي لها وجهها. هادشي اللي كاين. ما اختي اكرام والعائلة ديالها كاملين، راه بنتي الا خليتها راه خليتها في الامان، في حالي كاينه معايا ماشي شي حاجة، ولكن على وجهها راه مقلقة عليا دابا جا الناس مقلقة عليا. ايه قالت لي خالتو فاطمة ما بقاش نجي عندك، واخا تجي ماما تقول لي يلاه عند خالتو فاطمة نقول لها لا، حيت ما خليتيش لينا صفاء. ايوا. وغنمشيو على المتبعين ديالنا نتبع خديجة الدواء ديالها عاود، وان شاء الله نمشيو. الوالدة بغات تمشي وخالتي بغات تمشي، بغاو يتامروا على كتكون خديجة. مسؤولية عليه والله ما كتكون مرتاحة سبحان الله. غنمشي باش ندير معاهم عاوتاني هذا ديالهم باش يمشيو ونتبعوا الدواء ديالنا كما قلنا لكم. الا كانت شي حاجة قبل الموعد اللي عطانا الطبيب راه غنرجعوا حنا مع اكرام. الا كان سميتو ولات بقات غير هكاك الحالة مستقره راه غتكمل الدواء ديالها حتى الموعد ان شاء الله ونرجعوا. ونتمناو زيدوا دعيو معنا، راه خيركم راه خيركم كثير علينا يا اغلى المتبعين، وفضل ديالكم ما نساوش من بعد الله سبحانه وتعالى. زيدوا دعيو معنا. انا كنطلب ربي الصراحة ما توليش تكون شي عملية اخرى، بالحق الا كتبها الله ما عندنا ما نديرو، حيت قال لك الا بدا واش داك الشخص ضروري يعاودوا له واحد العملية باش يلقاو ليها من الداخل. ولكن يا ربي نتمنى ما تكونش. ان شاء الله. وحتى الا كانت الله ينزلها خفيفة. الله، إن شاء الله ينزلها خفيفة. هادشي اللي كاين. خير باذن الله. فاطمة الزهراء كيف طنجه. زوينة المتبعين والله. تحية للمتبعين ديال اختي اكرام، كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. وراه حنا باقيين عند اختي اكرام، ياك امي؟ اييه. كي جات طنجه؟ طنجه زوينة وديال المتتبعين. تحية للمتتبعين ديال اكرام، تكونوا بخير وعلى خير داخل الوطن خارج. ايوا كتشوف فرحانة معايا اكرام وديال المتتبعين، وجينا انا وفاطمة وديال المتتبعه، ما تهرب فاطمة وتخليني انا. واش نديرو دروك؟ انا نعيمه نجلس نمشيو وهوني كاملين. المتتبعين داونا المتتبعين قالوا لفاطمة سيري وخلينا نعيمه في طنجه. مرحبا بك فاطمة، مرحبا بك. انت مع والله ما إكرام. تخلي تفرقوا. بحال الله يجيب لك عائشة، الرزق. بحال فاطمة، بحال اكرام، حنا كاملين يد وحده الحمد لله. الله يجيب لك والله الرزق. الا حتى هي بغات تمشي وقالت لك عند ولد عمها تما مش غتمشي. الله يجيب ما لك الرزق. تمشي. الله يكثر خيركم. تاتينا نساليوك ونعملوا الله لك يجيب لك حقك في الرزق. طنجه الله ونعطيوك يجيب لك وقتك الرزق. المتابعين. راه خص غير الصبر. الصبر. كلشي غيتسالى، كلشي غيفوت وكتبقى الكلمة الطيبة. الله يجيب لك خيرا تراه شرا تراه. شوف حتى الله يجيب كلمة لك الخير كيبقى يتجبد عليك، عملتي الشر كيبقى الله يتجبد يجيب عليك. لك. وحنا كنتمناو والله نكونوا سباقين للخير الله يجيب مع لك اي الرزق. واحد. الله يجيب لك ونتمناو ربي ينبهنا للعيوب ديالنا، الحاجة اللي خايبة يبعدها ربي من طريقنا. امين. ونتمناو ربي الحبيب دايما نكونوا حنا سباقين للخير، ما يحشمنا يا ربي. امين. وبنا فاطمة زعما جلسي معنا هاد الليلة، زيدي معنا هاد الليلة. نعيمه ما والله العظيم. ما كرهتش قلت لها والو. الله يجيب لك الرزق. بزاف الحاجات نعملوا من فاطمة الزهراء مسكينه، قالت لك عمرها ما شافت بزاف الحاجات. اي حاجة نشاركوها في قناة اختي نعيمه الصحراوية، الله يجيب لك الرزق. ونشاركوها في قناة اكرام الشمالية. ومرحبا الله يجيب بالجميع لك ولا الرزق. لا الله يخليكم يسهل علينا. والله دابا خديجة خديجة ولا فاطمة ماشيين، والله العظيم لا اش غنقول لكم، قسما بالله لا غيخليو علينا الدار خاوية. مشات خاوية. اختي السعديه خلات الدار كحلة ودابا عيشوا بلاصتها هما. مسكينة. ايوا اختي ما عادش بحال نايمة، غنجمع حوايجو تبعيهم. تبعيهم. سبحان الله العظيم، ملي كيمشي شي واحد بحالو كتقدر عليا كحلة، كتعجبني الدار عمرها والوناس والدار. انا واحد شي كيعجبني الهرج، ماشي من ديك النوع اللي كيعجبني كيجيوني شي الصدمة. اوقات اختي اكرام، شي اوقات كنبقى جالسة بحال وقت القراية هذا ما كيمشي عندها صافي كلشي مشغول. كيكونوا مقلقين. وتصوري الباب كيزعزعوا غير الريح، كنجري كنشوف واش كيدق عليا شي كيدق عليا واحد، شي شي واحد. واحد جا، واش جاي واحد جا باش غير نشرب معاه. ويا سبحان الله الصيفية دائما كيكونوا الحباب ونجلس معاه. فهمتي، ماشي بحال الشتا. بحال حتى كل الشتا، واحد بحال كنت كيكون مجموع مع كيتكمش وليدات الدويرة ديالو، كيتكمش كيجي الدويره الدويرة. ديالو. ولا حسب الوليدات كيقراو، راه كيكون عندنا عاوتاني الضغط ديال وليداتنا، نوضوا معاهم في الصباح، ها الاكلة ها الحويجات ها هادي ها الحفاضه هادي. سبحان الله الانسان ما كيكونش كيحك راسو. اما في الصيف كيكون هذاك سبحان الله كل واحد فين مفتون عاوتاني. الانسان كيخرج وكيسافر عاوتاني عنده ديك الوقت ديال العطلة كيحاول يتمتع فيه ويخرج وليداتو ديك شهرين ويتسالى كتسالى ويجيو عنده الحباب عاوتاني اللي جا مرحبا به. والحياة هي ماشية، راه حتى حاجة ما غتبقى في هذه الدنيا. حتى حاجة. والله كلشي العظيم كيفوت. الانسان يخرج كلشي ويتزوج كيتسالى. ويتمتع ويتسارى والرحمة في سيدي ربي. الله يخلينا يا ربي غير هانيين ويخلينا صحاحين. امين. ونتمنى ويبعد علينا الحاجة الخايبة علينا وعلى المسلمين. امين، خلينا غير الصحة والعافية. ويكون ان شاء الله غير الهنا والراحة، هذيك هي الدنيا ما فيها. وفاطمة لا مشيتي الله يهنيك، الكار ديال من طنجه. الكار اللي غايد ديك من طنجه لسيدي عدي راه يدوز حدا الباب. الله يجيب لك الرزق وعلى سلامتك معي، على سلامتك اللي ولات اختك لاباس، والله يجعل سيدي ربي يشافيها والله يدير لها الدواء. وحيت يكون غير الخير راه حنا قراب، اللي ما يجي عند شي واحد راه قريب الحال يمشي عنده ماشي مشكل، غير حيت تكون غير الهنا والراحة. الله يجعل سيدي ربي يشافي كل واحد. الله بقات على سطحانك وجبتها. إيه، الله يجيب لك الرزق. واحد نعيمه مسكينه مشات عند ولد عمها، قالت لك بنتي كيزغرتو ويقولوا شنو الناس. انا كيحمقني متابعين هايدا نتلاقى مع العائلة والحباب والنشاط والصلاة والسلام والصغار. حنا ملي كنمشيو عند عكوسايه نورا تقول لك حق الله لا خلقوا واحد الاجواء، نبقى نضربوا غير في الطابله نبقاو ايوا ضحك. حق الله عندي واحد بنتي ما شاء الله عليها، والله تقتلك بالضحك. وقلت لك والله لا تقنا ايجابية والله انا كيعجبني عليها في الفيديوهات، وحققنا فاش هضرات معايا عن نورا اصلا عزيزه عليا والله. سمعت صوتها ما سخيتش تقطع عليا والله التليفون. الا الانسان عسك ما كيتلاقى باش يضحك، باش يتلاقى باش يضحك ويهضر. كلشي عنده خيرو في دارو، فهمتي؟ والله الانسان ما كيمشيش عند شي واحد على الماكلة، الانسان كيمشي باش كيفوج. والله العظيم الا شافني الباب حنا خيورنا ناكل غير الخبز وبحال كيقول لي بالله يذكروا بالخير طبيسه الزيتون والزيت واتاي، وانا شبعان في كلشي ما طلع عليها حتى شي واحد، ولكن الضحكة شكون غيجيبها لك؟ كون جيبها لك حيت كتفجي كتمشي وكتفكري واحدة سميتو. انا قلت لك البارح والله الا بايتين هاد قبل ناعسين ما ناعسينش، حزمنا ديال الشطيح والربيح. قال لك هذا واش كاين العرس، مشى ولد عمي البيت الاخر، قال لك فرحوا مع راسكم وشطحوا مع راسكم، والله يا دوزنا من داك الشيء وداك الجو. الله اختي نعيمه. والله اليوم المتابعين ديالنا اختي فاطمة واختي خديجة غادي يمشيو، الله يوصلهم على خير وعلى خير. وواحد الهدية بسيطة في حق اختي خديجة، بغيت الصراحة الله نعطيها لها ونشاركها مع المتابعين ديالنا. الله يجزيك. بصراحة ما كرهتش نعطيها ما اكثر من هذا الشيء، حيت عزيزه وغاليه، وبغيت نفرحها بشي حاجة بسيطة والله. وانت كتشوف الله ما بقى الوقت خصني نكمل لك على هاد الهديه، ولكن انت كتشوف يا ربي السلامة. الله يكثر خيرك، الله يكثر خيرك على الوقفة ديالك، والله العظيم غير الوقفة ديالك. الحبيبة ديالي تستاهل كل خير، بصحتك وراحتك، الله يشافيك بالشفاء العاجل ان شاء الله يا ربي. سمعنا خبر الخير عليك، هذيك الدنيا وما فيها. لا حشومه تقول شي هيدا، والله حشومه حشومه. بصحتك وراحتك الحبيبة ديالي تستاهل كل خير، والله عزيزه وغاليه خديجة. حاشا وعدي والله ربي اللي عالم معزة ديالك، وماشي غير انا، المغاربة كاملين خوتي لهم اختي في قلبهم، شنو عملتي لهم شنو؟ الحمد لله يا ربي. اي والله هذا هو المهم، انسان كيحبك محبة لله. طل على الهدية. راحتك هنايا بسم الله، بسم الله، كل خير والله العظيم. ما شاء الله على إكرام، ما شاء الله. ما تقوليش ليا الحلم ديالي تحقق اليوم. شفتي deux pièces اختي، وراه داكشي اللي بان ليا، قلت لك الحلم ديالي. ديما اختي كتقول بغات جلابه بقميص، دير غير جلابه، عمرها جلابه بقميص. والله الا لا بصحتك وراحتك، اقسم بالله العظيم تستاهل كل خير الحبيبة ديالي. الله يا ربي. اختي اكرام. صحت هذا قميص ان شاء الله يا ربي نعملوا لها الحنينه بالمنقوشه ان شاء الله. ما عندي مرة اخرى نسمعوا ديك الشيء صافي ان شاء الله يا اكبر حاجة. الزغبيه هذه ما تجيبيهاش، ما تجيبهاش معاك. صافي الطريق كتجي ما كرهتش ولا تمشي تشوف حالك. الطريق ياك كتقول لي انا لقيت على العروسة ديالها. سلام سلام على الله، جاي جا سيدنا محمد، الله معاه جا العلي. والو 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 والله مشات. واش الحما والبرد ولا ما نعرفش داكشي. فين ما كاينش البرد، كاينش البرد. لا لا بصح الدعوة ديالك عندي الدنيا وما فيها. امين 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 حبيبه، الله يحفظك بصحتك وراحتك. راه اكرام دايما كتفرح الناس، الله يجعل سيدي ربي يفرح قلبها ويجيب لها الرزق والله العظيم قليله في حقها، والله تستاهل. الله يجزيك على كل خير. الله يعطيك الجنة والعينه. كاينه المستبيره ثاني شريت عندها واحد البياسه، خديتها عندها نجيب شاركه في القناة ديالك اختي، شي شاركه مع المتابعين. لا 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 ما تمشي عند القناة ديالك. شوفي المتابعين اللي كنعرف البرك ديال طنجه. لا ملي شحال من مرة دابا انت شفتي شحال من مرة كنتواصل معاك. والله الا شحال من مرة مسكينه كتقول لك جلابه قميص جلابه قميص، ديما كنقول لك اليوم ديتي ديك اللعيبة واعرة حسن جلابه قميص. ملي خرجت الطبخة شي عامين باش خرجت الطبخة ولا ملي خرجت الطبخة عجبتني عند اختي اكرام. واحد المرة قالت لي الثمن وجمعت ديك الثمن ديال ديك الجلابه وما كتبتش. سبحان الله العظيم. عاوتاني واحد المرة قلتها لحسن، وريت لها واحد الموديل عندك كانت حاطاه نوره، وريته لحسن قال لي زوينة، قلت له غناخذها، قال لي صافي غندير معاك وتاخذيها طويلة. عاوتاني كيجيو هذه مورا هذه الله يحفظهم الدنيا دابا نورا قبيلتين المحل وعجبتني واحد البياسه خديتها عند ديال وحتى هي مسكينه دارت معايا مجهود، زعما دارت معايا شي هذا واحد الثمن ديال الاخوة ماشي شي حاجة. والله العظيم ربي شاهد مع السك، ربي اللي عالم بها. والله الا مسكينه الله يفرحها والله يسهل عليها، الله يجازيها بخير، لا هي لا العائلة ديالها. كنشكرهم بزاف العيا ما نشكر فيهم، راه ما نوفيش ليهم بالخير ديالهم. وحتى نتوما المستمعين العزاز الغاليين ديالنا، الخير ديالكم راه كثير علينا والفضل ديالكم كثير علينا من الله سبحانه وتعالى. الخير ديالكم انا هاد الحزه هادي عرفتكم وعرفت اش كنسوى عند المتبعين ديالي العزاز. عرفت انا راسي زعما عندي واحد القيمة، عندي واحد سميتو قدام المتبعين ديالنا العزاز الغاليين، ما خليتونيش، وقفتوا معايا وانا درجه بدرجة ان شاء الله تنوليو نشاركوا معكم غير المسرات والافراح. والله الا توت. عندي في التريه شي واحد شي طب. يلا اختي اكرام نمشيو. حركوا الجمر يا الحبيبة ديالي. جالسة وانا كنديرها والله اكرام انت عارفه اش كيتسناني. ايوا شوف خير فيما اختاره والله العظيم. الانسان يمشي مع السهلة. والله ما كرهناش ما نفرقوش، ولكن ما عندنا قال لك الفراق كاين كاين. قال لك حليمة مسكينه تحياتي ليها، قالت لك معول رايح رايح رايح. قلت كي قد ما شحال ما جلس يمشي بحالو يمشي بحالو. والله يفرحنا بلادنا. الله يشافيك. كنت كنسمع عزيزه الله يدخل عليها الرحمة والمغفرة. فيما نكونوا في شي مجمع وجيت شي بحاله تقول الله يفرقنا بلادنا. راه قال لك اختي اكرام الا شفعتي هضرتي مع بلاد ولا غير كيزيدوا كيزعتي تفارقوا قولوا مسامحة، حيت راه حتى حنا كناديوها بالفم. الله يسمح علينا والله يتجاوز علينا. تكون راه الله يهدينا والله يسمح ما نادي حتى شي واحد بالطقم ديالنا. الله يسمح علينا يا رب. كتهضر معاك كتضحك واحد النظرة مسكين ما انت ما في بالك. لا هما بنادم يتفارق بالمسامحه. امين. الله يسمح علينا جميعا. الدنيا صغيرة الله يسمح علينا جميعا. يجمعنا ساعة الخير. امين اختي نورا. عريسات خالتي فاطمة نطلب ربي يعطيني شي عروسه الحسين. تبارك الله عندي العزري عنده 20 عام. تبارك الله الله يخليك. عنده 20 تبارك الله. ربي ملي غيرزقني ربي يرزقني بشي عروسه بحال عريسه خالتي فاطمة وعريسه حليمة. ايوا دابا فاطمة عرفتي قداش كتزوج ولادها؟ راه كتجيب ولادها عريسه ولادها كتجيب عندهم 17 عام 16 عام. تبارك الله. راه ايمان جبنا ان شاء الله دخلت في 15 عام. الصلاة على النبي. دخلت في 15 بحال عام. كتربيهم بناتها. يوسف خا والعربي خا كانت عنده 19 عام. تبارك الله كتربيهم بحال بناتها. بحال بنيتها بحال وليداتها كتربيهم والله الا كاملين. وحاضناهم واحد العكوزه عاوتاني. شوف حتى هي الله يعمرها ساعة. راه العروسة كتكون مزيانه ما نقولوش زعما غير عندك ما تعرضناش. خصنا نكونوا في الدفوع. يا اكرام خصنا نكونوا في من البداية التعارف. والله الا مع بنات الناس. والله الا لقينا مع اللي احسن مننا. اللي احسن منا. هادشي ما حل منا الهلا. حنا دراويش ونتمناو لا لوليداتنا لا لبنياتنا. هادشي ما كاين اختي حبيبه. يا سعدي هكا قوي. شوفوا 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 الفرحة شوفوا ما دارت. تواصلوا قدت سلمى تعرف كلهم بعدا. والله العظيم لا كثر خيرك. حبيبه تسال وديما مسكينه جلابه قميص. هاد العام اختي عندها جلابه قميص ومسكينه كيدور عليها العام وما دارتش جلابه قميص. جلابه بوحدها هي الكتابة تعطيها لك اكرام مسكينه. الصحة والعافية والهنا. الا كانت الصحة والعافية هذاك هو الفضل وراس المال الحبيبة. هادشي اللي كاين. الله يفرج الشفاء ديالها. امين. شافي كل واحد كاع اللي مريض الله يعاني الله يشافيه ويعافيه يا رب العالمين. الله يخليكم علينا متابعين خليكم معنا. ايوا اختي اكرام الله يعطيكم الخير اختي الحبيبة. ياك اختي فاطمة. الله يسهل عليكم والله الله يحفظكم. توصلونا حتى المحطة وتركبونا ما عرفتش بغينا مازال. الله يطول عمر العمي احمد. الله يعطيك شي حجه ان شاء الله يا رب. امين عمي الله يطول عمرك. لهنا يخطيك الله يكبر بكم. الله يسهل عليك. امين عمي امين يا رب العالمين. مساكن جابونا المتتبعين. خويا سالم جا مسكين جابنا ديك الساعة ما شاركنا معكم حتى شي حاجة. كنت عييت ومدقدقه والله. هاد اليومين الخدامة كاملين كيكونوا عنده يعني كيعطيوهم يرتاحوا. بلاصيهم هو مسكين. شفتي البارح جا حتى 2 الليل. جا مسكين حتى 2 البارح. الصباح على الصباح مشى للخدمة واليوم عاوتاني عادي حتى 2 الليل وغدا يخدم بعد غدا عاد يجلس. مسكين يجلس فوقاش ما بغا. مسكين. يعني هو كيبلاصي الخدامة كيعطيهم كيقول لك يعزوا عليا كيعطيهم يرتاحوا مساكنه. واش دير والله العظيم. الله يكثر خير والله يسهل عليه. لا ندخلوا المحطة داخل. صافي ماشي مشكلة عمي غير شي بلاصة هنا ماشي مشكل. المحطة داخله. لا حنا غندخلوا. داخله انت بالحق عندك الشغل تما. اي والله يخليكم ليا والله العظيم. الله يحفظكم يا ربي. امين امين يا ربي. خديجة الله يشافيك. امين يا رب العالمين. وقيلا غنبيك عليها 15 يوم اللي غدوز تكمل شوية نشوف راسي انا اختي اكرام. نشوف راسي حتى هو شنو فيه والله العظيم. المتبعين جلسنا تا برد الحال على حساب صفاء ما كنخرجهاش في الشمس على حساب وجهها. جلسنا تا المغرب عاد خرجنا من عند اختي اكرام. والشبر ديال الطريق بين طنجه والعرايش راه دغيا دغيا ان شاء الله يا ربي. دابا الحال بارد الجو بارد. غنمشيو دابا نشدو الطاكسي ولا الكار اللي لقيناه ونركبو ان شاء الله ونمشيو في حالاتنا باش بنتي حتى الوجه ديالها ما يتقاش. نعم اختي اكرام. اللهم يسر. امين. الله يكثر خيركم الله يسهل عليكم. امين يا رب. ايوا يلا خليكم المتتبعين ديالنا. الله يجمعنا في واخا جبنا المرض طنجه، ولكن ان شاء الله الله يجمعنا في الخير يا ربي. وملي نرجعوا ان شاء الله نرجعوا عاوتاني، ما نرجعوش على غفلة ولا شي حاجة مفجعه، نرجعوا فرحانين ونرجعوا بخاطرنا، نكملوا الوقت اللي قال لنا الطبيب ونرجعوا بخاطرنا ان شاء الله. واختي اكرام الله يجازيك بخير. هكا فاطمة الزهراء واش عندها اكرام مسكينه. الله يسامحك، الله يجازيك بخير، الله يسهل عليك، سمحي لنا بزاف. الله يسامح ويسلم على الوالدة وعلى جي الجنة ديال الوالدة ديالي. والو صاحبتها جنة سامحه فيهم ياك. تخلي معنا صحاب. دابا مقلقة عليا جنات واياد المتبعين. اياد قال لي شوف خالته ما بقاش نجي عندك، ما خليتش ليا صفاء مقلق، خليته مسكين. دابا تينعاود لا ما عنديش المصلحة ديالها. سمحتينا عمي، الله يطول عمرك. أيوة، احنا قلت مع بعضنا. الله يسهل الامور. الله يجازيك. سلم على الزوج ديالك ووليداتك والعائلة ديالك كاملة. الله يسهل مصعب. امين، سلم عليك الخير عمي، الله يجازيك بخير. بركة صافي، راه صافي بركة توحشك، بركة قطعت توحشك اكرام. لا اختي بان فيها الضوء الحمد لله، وقفت مزيان يا والله ربي يكمل عليك بالخير. كنشدوها كنمشيوها كنمشيوها، راه كتسعدوها، راه ما طلعتها كانت معدومة مشات فيها. شوف نهار مور نهار كتكون كتزاد المرض، نهار مور نهار بمولاها كيتعلم مرة عاوتاني كنزعفو، نهار مور نهار ربي كينزل. والله يشافي ويشافي عرض. والسماحه الله يسامحها، الله يغفر لها، مسكينه. النفسية ديالك. جات السعديه وخلتنا. خلاتنا مسكينه والله العظيم، كنا واحد الجو زوين. اللي عنده ربي ما يخاف. الله يفرحنا. امين امين. يا ربي تسمح.